الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرة خلاد بن عمرو بن الجموح الأنصاري كان صحابيا بدريا.
شهد خلاد وأبوه عمرو بن الجموح وإخوته معاذ ومعوذ وأبو أيمن بدرا. قيل إن أبا أيمن مولى عمرو بن الجموح وليس بابنه. عند خروج النبي صلى الله عليه وسلم لغزوة بدر أقام مع جيشه في موضع خارج المدينة يدعى السقيا. عن عبد الله بن قتادة عن والده أن النبي صلى الله عليه وسلم قد صلى في موضع خارج المدينة يسمى السقيا، وكانت بها بئر دعا صلى الله عليه وسلم عندها لأهل المدينة. وبينما كان صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع نفسه لقي النبي صلى الله عليه وسلم عدي بن أبي الزغباء وبسبس بن عمرو. وفي بعض الروايات جاء النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المقام نفسه عبد الله بن عمرو بن حرام وقال: لقد سرني منزلك هذا وعرضك في أصحابك، وتفاءلت به، إن هذا منزلنا في بني سلمة، حيث كان بيننا وبين أهل حسيك ما كان. يتحدث عن معركة حدثت بينهم. كان هناك جبل في ناحية المدينة يسمى الذباب، وحسيكة موضع يقع بالقرب منه، وكان اليهود يمسكونه لهم في هذه المنطقة، فاجتمعنا وعرضنا جموعنا هنا، وأرجعنا من لا يطيق حمل السلاح. ثم سرنا إلى يهود حسيكة وهم أعز اليهود فقتلناهم، فذلت لنا سائر اليهود إلى اليوم. وإنا لنرجو يا رسول الله أن تلتقي بقريش فيقر الله عينك، أي أن ينصرك الله عليهم كما حققنا النصر هنا فيما مضى. يقول خلاد بن عمرو: فلما كان من النهار رجعت إلى أهلي بخرباء، وهو حي كان به بيوت المسلمين. قال لي والدي عمرو بن الجموح: ما ظننت إلا أنكم قد سرتم. ورد في الرواية الأولى التي تقدمت قبل قليل أن والد عمرو بن الجموح كان قد اشترك مع ابنه هذا في غزوة بدر، ولكن يتضح من روايات لاحقة أن والده لم يكن معه. على أي حال، يقول خلاد بن عمرو: قال لي والدي: ما ظننت إلا أنكم قد سرتم، فأخبرته بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض الناس بالسقيا، فقال عمرو: نعم الفأل، والله إني لأرجو أن تغنموا وأن تظفروا بمشركي قريش. إن هذا منزلنا يوم سرنا إلى حسيكة. وهنا هو أيضا يصدق الحدث القديم عندما حصل بينهم وبين اليهود قتال. يقول خلاد: فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غير اسم حسيكة وسماه السقيا. قال: فكانت في نفسي أن أشتريها، حتى اشتراها سعد بن أبي وقاص ببكرين، ويقال ب7 أواق، أي ب280 درهما.
قال: فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم أن سعدا اشتراها، فقال صلى الله عليه وسلم: ربح البيع. لقد أخطأت عندما ذكرت أن عمرا أيضا شارك في بدر. في الحقيقة كان في بالي ذكر صحابي آخر، والصحيح أن والد خلاد عمرو بن الجموح لم يشترك في بدر، ولكن خلاد ووالده عمرو بن الجموح وأبو أيمن فقد اشتركوا كلهم في أحد واستشهد الثلاثة، فإن والدهما لم يشترك في بدر وكان يتمنى ذلك، ولكنه كان يشكو عرجا في ساقه مما حال دون اشتراكه في بدر مع أبنائه. يقول خلاد عن والده عمرو بن الجموح: لقد حث النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين على الجهاد يوم بدر، ولكن منعه بنوه لعرج في ساقه. بما أن الله تعالى قد عفى المعذور من الجهاد لأجل ذلك منعوه بنوه الأربعة أيضا بحجة اشتراكهم جميعا، فلا حاجة إلى أن يشترك في الجهاد ما دام الله تعالى يعفيه منه. ولأجل ذلك بناء على منع أبنائه لم يشترك في بدر مع رغبته في ذلك، ولكن لما كانت غزوة أحد قال لأبنائه: لقد منعتموني من الاشتراك في بدر، ولا تستطيعون أن تمنعوني الآن من غزوة أحد، فلا أشتركن فيها. أراد بنوه أن يحبسوه هذه المرة أيضا، وقالوا له: أنت رجل أعرج ولا حرج عليك. فحضر عند النبي صلى الله عليه وسلم ليستأذن بنفسه، فقال: إن أبنائي يريدون أن يحبسوني من الجهاد مرة أخرى كما حبسوني عن الخروج معك في بدر، ولكنني أريد أن أشترك في هذا الجهاد. ثم قال: والله لتتحقق أمنيتي وسأقتل في سبيل الله، وإني لأرجو أن أطئ بعرجتي هذه الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما أنت فقد عذرك الله تعالى ولا جهاد عليك. فأبى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لبنيه: لا عليكم أن تمنعوه ما كان راغبا فيه، لعل الله يرزقه الشهادة.
فأخذ عمرو سلاحه ونزل ميدان القتال مرددا هذا الدعاء: اللهم ارزقني الشهادة ولا تردني إلى أهلي خائبا. لقد استجاب الله تعالى دعاءه فقد نال الشهادة. كان اسم والدة خلاد هند بنت عمرو، كان اسم والدها عمرا، وكذلك كان اسمه حميها، وكانت هي عمة جابر بن عبد الله. بعد استشهاد زوجها وابنها وأخيها حملتهم هند على بعير لها تريد بهم المدينة، فلما أمرت بإرجاعهم إلى أحد جاءت فدفنوا في أحد. فلما علمت في البداية باستشهادهم حملتهم وكانت تريد المدينة، ولكنها رجعت بهم لاحقا إلى أحد. وذكرت تفاصيل هذا الحادث كما يلي: إنها كانت إرادة الله تعالى أن يدفن شهداء أحد في أحد. خرجت عائشة رضي الله عنها في نسوة تستروح الخبر، ولم يضرب الحجاب يومئذ، فلما وصلت الحرة التقت بهند بنت عمرو أخت عبد الله بن عمرو، وكانت تسوق ناقتها، وكان عليها نعش زوجها عمرو بن الجموح، وأخيها عبد الله بن عمرو، وابنها خلاد بن عمرو. فقالت لها عائشة: عندك الخبر فما وراءك؟ قالت: أما رسول الله صلى الله عليه وسلم فصالح، وكل مصيبة بعده جلل. ثم قرأت: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. سألت حضرة عائشة: من هؤلاء؟ قالت: أخي وابني خلاد وزوجي عمرو بن الجموح. قالت عائشة: فأين تذهبين بهم؟ قالت: إلى المدينة أقبرهم فيها. ثم بدأت تزجر بعيرها فبرك. فقالت عائشة: برك لما عليه من ثقل زائد. قالت: ما ذاك به؟ لربما حمل ما يحمل البعيران، ولكني أراه لغير ذلك. وزجرته فقام، فوجهته راجعة إلى أحد فأسرع، فرجعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته بذلك، فقال: إن الجمل مأمور، أي أمره الله تعالى فلن يذهب إلى المدينة ولا يسير إلا إلى أحد. قال صلى الله عليه وسلم:
هل قال عمرو شيئا؟ قالت: إن عمرا لما توجه إلى أحد قال متجها نحو القبلة: اللهم لا تردني إلى أهلي خائبا وارزقني الشهادة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فلذلك الجمل لا يمضي. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: يا معشر الأنصار، إن منكم من لو أقسم على الله لأبره، ومنهم عمرو بن الجموح. قال صلى الله عليه وسلم لزوجته: يا هند، ما زالت الملائكة مظلة على أخيك من لدن قتل إلى الساعة ينظرون أين يدفن. ثم مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قبرهم، ثم قال: يا هند، قد ترافقوا في الجنة، أي قد ترافق زوجك عمرو بن الجموح وابنك خلاد وأخوك عبد الله. قالت هند: يا رسول الله، ادعو الله عسى أن يجعلني معهم. والصحابي الثاني الذي سأتناول ذكره هو عقبة بن عامر رضي الله عنه، واسم أمه فكيهة بنت السكن، واسم أبيه عامر بن نابي. وقد آمنت أمه أيضا بالنبي صلى الله عليه وسلم وتشرفت ببيعته. وكان عقبة بن عامر من 6 أنصار آمنوا في مكة، ثم شهد عامر بيعة العقبة الأولى. وقد بين حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه تفاصيله في كتابه سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم، فكتب: بلغت المدينة رسالة الإسلام نتيجة جهود النبي صلى الله عليه وسلم التبليغية. وبعد ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم بحسب عادته يزور القبائل في مكة في الأشهر الحرم، فعلم أن شخصا معروفا من يثرب هو سويد بن الصامت قد جاء مكة. كان سويد من وجهاء يثرب، وكان يسمى الكامل لشجاعته وشرفه ونسبه ولمزايا أخرى له، وكان شاعرا أيضا. فذهب إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين سمع به، فدعاه إلى الله وإلى الإسلام. فقال له سويد: لعل الذي معك مثل الذي معي. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما الذي معك؟ قال: مجلة لقمان. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعرضها علي. فعرضها عليه، فقال له: إن هذا لكلام حسن، والذي معي أفضل من هذا. فتلا عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض القرآن الكريم. وحين أنهى النبي صلى الله عليه وسلم حديثه قال سويد: إن هذا لقول حسن. صحيح أن سويد لم يسلم، ولكنه في الجملة صدق النبي صلى الله عليه وسلم ولم يكذبه، ولكنه للأسف بعد عودته إلى المدينة لم يلبث أن قتل في معركة، وكان قتله قبل يوم بعاث. وفي نفس الزمن تقريبا، أي قبل حرب بعاث، كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور القبائل في موسم الحج، إذ رأى بعض الناس من قبيلة الأوس يلتمسون الحلف من قريش على قومهم من الخزرج. هذا الحدث أيضا قبل حرب بعاث، وكان هذا الالتماس ضمن استعدادهم للحرب. فأتاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاهم إلى الإسلام. فقال إياس بن معاذ: وكان غلاما حدثا، أي قوم،
وهذا والله خير مما جئتم له، أي الرجوع إلى الله تعالى خير من الاستعانة من أجل الحرب. فأخذ سيدهم حنفة من تراب البطحاء فضرب بها وجه إياس بن معاذ وقال: دعنا منك، فلعمري لقد جئنا لغير هذا. فصمت إياس. وهكذا لم تنجح هذه المحاولة، ولكن ورد أن إياس بعد عودته إلى وطنه لم يلبث أن مات، وكان يهلل الله تعالى عند موته. وبعد ذلك حين انتهت حرب بعاث، وفي عام 11 للنبوة في شهر رجب، لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل يثرب مرة أخرى، وهذه في 11 من النبوة. لقي صلى الله عليه وسلم أهل يثرب في مكة، وقال لهم: من أنتم؟ قالوا: نفر من الخزرج. قال بلهجة ملؤها الحب والعطف: أفلا تجلسون أكلمكم؟ قالوا: بلى. فجلسوا معه، فدعاهم إلى الله تعالى، وعرض عليهم الإسلام، وتلا عليهم القرآن الكريم. فقال بعضهم لبعض: يا قوم، لا يسبقكم إليه اليهود. فأسلموا جميعا، وكانوا 6 نفر، منهم أبو أمامة أسعد بن زرارة من بني النجار، وهو أول المصدقين، وعوف بن الحارث، وهو أيضا من بني النجار الذين هم من أجداد جد النبي صلى الله عليه وسلم عبد المطلب من أمه، ورافع بن مالك من بني زريق، وقد أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم ما نزل من القرآن الكريم إلى ذلك الوقت، وقطبة بن عامر من بني سلمة، وعقبة بن عامر من بني حرام، وهو من صحابة بدر الذي أتناول ذكره الآن، وجابر بن عبد الله بن رئاب من بني عبيد. ثم انصرفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقالوا قبل العودة: إن الحروب قد أضعفتنا كثيرا، وبيننا كثير من الاختلاف والنزاع، وسنبلغ إخواننا في يثرب دعوة الإسلام، عسى يجمعنا الله تعالى بك، ثم سنكون مستعدين لنصرتك. فلما قدموا يثرب ذكروا لقومهم خبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعوهم إلى الإسلام حتى فشى فيهم. لقد قضى النبي صلى الله عليه وسلم هذا العام في مكة بين الخوف والرجاء فيما يتعلق بأمر أهل يثرب، نظرا إلى الأسباب الظاهرية، وكان يفكر دوما فيما يحدث بأمرهم، وهل من أمل النجاح في يثرب أم لا. وكان هذا الزمن زمن الخوف والرجاء للمسلمين أيضا من حيث الظروف الظاهرية، فكان يظهر لهم أمل أحيانا، وأخرى يأس. وبينما كانوا يرون أن زعماء مكة والطائف قد رفضوا دعوة النبي صلى الله عليه وسلم بشدة، وقد ختمت القبائل الأخرى أيضا على الإنكار واحدة تلو الأخرى، ظهر بصيص الأمل في المدينة. ولكن من كان يستطيع القول أن هذا الأمل سيدوم في طوفان المصائب والآلام وعواصف الشدائد؟ ومن جهة أخرى كانت مظالم أهل مكة تزداد يوما بعد يوم، وكانوا قد أدركوا من هذا الأمر جيدا أن هذا هو الوقت للقضاء على الإسلام. ولكن في هذا الوقت العصيب الذي لم يأتي على الإسلام وقت أصعب منه، كان النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته المخلصين ثابتين على أقدامهم مثل صخرة، وكان عزم النبي صلى الله عليه وسلم وثباته يدهشان أعداءه في بعض الأحيان، وكانوا يستغربون من قوة قلبه صلى الله عليه وسلم، إذ لا يمكن لشيء أن يهز قدمه من مكانه. بل في ذلك الزمن كان في كلمات النبي صلى الله عليه وسلم
نوع من الرعب والجلال. حين كان يتكلم النبي صلى الله عليه وسلم كان في كلامه هيبة وجلال، وارتفع شأنه أكثر في عواصف الشدائد هذه. كان هذا المشهد يدهش الكفار من جهة، ومن جهة أخرى كان يزلزل قلوبهم في بعض الأحيان. كتب السيد ويليام مور أيضا عن تلك الأيام: كان محمد صلى الله عليه وسلم في تلك الأيام ثابتا أمام قومه، بحيث كانوا في بعض الأحيان لا يستطيعون أن يفعلوا شيئا، وكان هو وجماعته الصغيرة على يقين بالفتح في نهاية المطاف، مع كونهم بلا ناصر ولا معين. كانت حالة النبي صلى الله عليه وسلم وجماعته في تلك الأيام وكأنهم في فم الأسد، ولكنهم كانوا يثقون كل الثقة بوعود الله تعالى الذي أرسله صلى الله عليه وسلم. كان محمد صلى الله عليه وسلم ثابتا على مكانه بعزيمة، بحيث لا يسع شيئا أن يهز قدمه، وهذا يقدم مشهدا رائعا لا نجد له نظير إلا في إسرائيل عليه السلام، الذي حين كان محاطا بالمصائب والآلام قال أمام الله تعالى هذه الكلمات: اللهم بقيت وحدي لقد بقيت وحدي. ثم كتب ويليام مور: لا، بل كان مشهد محمد هذا أعظم من أنبياء بني إسرائيل من ناحية، وقد قال محمد صلى الله عليه وسلم هذه الكلمات في تلك المناسبة نفسها: يا صناديد قومي اصنعوا ما شئتم فإنني أيضا قائم على أمل. باختصار، كان ذلك الوقت صعبا جدا للإسلام، وكان الأمل في أهل مكة قد انقطع نهائيا، ولكن نشأ في المدينة بصيص للأمل بسبب هؤلاء الناس الذين بايعوا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يرقب باهتمام ما إذا كان أهل المدينة أيضا يرفضون دعوته مثل أهل مكة والطائف، أم كان حظهم مكتوبا في صورة أخرى. باختصار، لما كان موسم الحج خرج من بيته صلى الله عليه وسلم بكل شوق وحب، ووصل العقبة من جانب منى، واستعرض الوضع، وإذا به يجد جماعة صغيرة من أهل يثرب، فعرفوه فورا وتقدموا إليه ولقوه بكل حب وإخلاص. وكانوا هذه المرة 12 شخصا، من بينهم 5 صدقوا في العام الماضي، أما 7 الآخرون فكانوا جددا من قبيلتي الأوس والخزرج، وأسماؤهم: أبو أمامة أسعد بن زرارة، عوف بن الحارث، رافع بن مالك، قطب بن عامر، عقبة بن عامر، علما أن عقبة بن عامر جاء هذا العام أيضا للحج، لذا ذكرت وقائعه هذه المرة أيضا، معاذ بن الحارث من قبيلة بني نجار، وذكوان بن عبد قيس من قبيلة بني زريق، وأبو عبد الرحمن يزيد بن ثعلبة من بني بلي، وعبادة بن الصامت من بني عوف من قبيلة الخزرج، والعباس بن عبادة بن نضلة من بني سالم، وأبو الهيثم بن التهيان من بني عبد أشهل، وعويم بن ساعدة من بني عمرو بن عوف من قبيلة الأوس. لقي النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء 12 شخصا في واد بمعزل من الناس، فأطلعوه صلى الله عليه وسلم على أحوال يثرب، وبايع الجميع هذه المرة رسميا على يد النبي صلى الله عليه وسلم. لقد كانت هذه البيعة حجر أساس الإسلام في المدينة، ولأن الجهاد بالسيف لم يكن قد فرض إلى ذلك الحين، لذا أخذ النبي صلى الله عليه وسلم منهم بيعة بالكلمات التي يأخذها بها من النساء بعد فرض الجهاد، أي:
سنؤمن بالله وحده ولن نشرك ولن نسرق ولن نزني ولن نسفك الدماء ولن نتهم أحدا ونطيعك في كل معروف. قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد أخذ البيعة ما مفاده: إذا بقيتم على هذا العهد بالصدق والثبات فلكم الجنة، وإذا أبديتم الضعف فإن أمركم مفوض إلى الله تعالى ليفعل ما يشاء. هذه البيعة معروفة في التاريخ باسم بيعة العقبة الأولى، لأنها أخذت في مكان اسمه العقبة وتقع بين مكة ومنى. ومعنى العقبة الحرفي هو الطريق الجبلي المرتفع. عند سفرهم من مكة التمس هؤلاء المسلمون 12 الجدد من النبي صلى الله عليه وسلم أن يرسل معهم معلما ليعلمهم الإسلام ويبلغ دعوته إلى إخوتهم المشركين. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم معهم مصعب بن عمير الذي كان شابا مخلصا جدا من بني عبد الدار. كان الدعاة المسلمون في تلك الأيام يسمون قراء أو مقرئين، لأن تلاوة القرآن الكريم على الناس كان من أهم واجباتهم، وكانت أفضل وسيلة لتبليغ الدعوة. فذهب مصعب إلى يثرب وعرف فيها بلقب مقرئ. كانت بيعة العقبة الثانية في 13 من البعثة، اشترك فيها 70 شخصا من الأنصار. شهد عقبة بدرا وأحدا، وأعلم يومئذ بعصابة خضراء في مغفره، وشهد الخندق والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشهد يوم اليمامة، وقتل يومئذ شهيدا سنة 12 للهجرة، وذلك في خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه. يقول عقبة بن عامر: جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم بابني وهو غلام حديث السن، فقلت: بأبي أنت وأمي، علم ابني دعوات يدعو الله بهن وخفف عليه. فقال صلى الله عليه وسلم: قل يا غلام: اللهم إني أسألك صحة في إيمان، وإيمانا في حسن خلق، وصلاحا يتبعه نجاح. ندعو الله تعالى أن يرفع درجات هؤلاء الصحابة دائما. والآن سأذكر سيدة أحمدية قديمة من أمريكا، وسأصلي عليها صلاة الغائب بعد صلاة الجمعة. كان اسم هذه السيدة الأخت عالية شهيد، زوجة المرحوم أحمد شهيد، وقد توفيت بتاريخ 26 من ديسمبر 2018. لقد رزقها الله تعالى عمرا طويلا ووفقها للخدمة وأنقذها من العجز. كانت المرحومة بالغة من العمر 105 أعوام، رفع الله درجاتها، إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول أمير الجماعة في أمريكا عن المرحومة: لقد بيعت في 1936 ووفقت للخدمة كرئيسة للجنة إماء الله في أمريكا من 1963 إلى 1966. كذلك خدمت إلى فترة طويلة ممتدة إلى 50 عاما في لجنة إماء الله بمناصب مختلفة، مثل السكرتيرة العامة، وسكرتيرة للمال والتعليم وخدمة الخلق، ورئيس لجنة إماء الله المحلية. وكانت على علاقة متينة مع الجماعة والخلفاء دائما. كانت دائمة الاستعداد لتقديم كل نوع من التضحية، وكانت تعامل الجميع بالشفقة والحب. كانت تحفظ عن ظهر قلب أحداثا قديمة لجماعة أمريكا، وكانت كثيرا ما تسردها أيضا للآخرين. سنحت لها الفرصة لاستضافة السيد محمد ظفر الله خان في بيتها،
وفق زوجها المرحوم السيد أحمد شهيد لخدمة الجماعة في الهيئة الإدارية الوطنية في أمريكا، ورئيسا لفرع الجماعة المحلية في مدينة بيترسبورغ. كانت المرحومة أمريكية من أصول أفريقية، تركت وراءها ابنها الوحيد السيد عمر شهيد الذي يخدم كرئيس للجماعة في مدينة بيترسبورغ منذ 18 عاما. تقول رئيسة لجنة إماء الله في أمريكا عن المرحومة عليا شهيد إن أسلوب حياتها وكلامها وكل تصرفاتها كلها توحي بجلاء أنها كانت تعمل بكل قوة بعهد بيعتها التي قطعته قبل 76 عاما، وخدمتها لم تكن مقتصرة على أمريكا فقط، بل يوجد المعترفون بمواهبها وخدماتها في كل العالم. كانت فيما سبق فروع لجنة إماء الله في العالم كله تابعة للجنة إماء الله المركزية في باكستان، وكانت السيدة مريم صديقة زوجة سيدنا الخليفة الثاني رضي الله عنه هي رئيسة اللجنة المركزية العالمية. وقد أشادت بخدمات المرحومة عليا شهيد كثيرا، فقالت: كان اسم الأخت عليا في البداية هو إليا لويس، وخطيبها السيد ويليام فرانك براون كان عضوا نشيطا جدا في الكنيسة الميثودية، وكان يعد لزواجه الوشيك. وحين بلغته رسالة الأحمدية دخل الأحمدية مع أبويه وسمى نفسه أحمد شهيد. تزوجت السيدة عليا منه ولكنها لم تبايع، وبعد فترة من الزمن انتخب السيد أحمد شهيد رئيسا للجماعة في مدينة بيترسبورغ، ولم يلقى قبولا واسعا على صعيد الجماعة المحلية فقط، بل اشتهر في البلد كله بسبب مساعيه التبشيرية. وفي هذه الأثناء رزقهم الله تعالى ابنا وأسمياه عمر. كانت المرحومة عليا تسكن عند أصهارها الأحمديين، وبدأت مطالعة كتب الجماعة في غفلة من أصهارها وزوجها. وفي هذه الأثناء قرأت كتاب المصلح الموعود رضي الله عنه بعنوان الأحمدية أي الإسلام الحقيقي، وتأثرت به كثيرا، ثم بدأت تشترك في الدورات التربوية التي كانت تعقد في بيتها. وذات يوم سمعت محاضرة السيد عبد الرحمن البنغالي الذي كان يعمل داعية هناك، وذكر فيها اعتقاد المسيح الموعود عليه السلام عن نجاة المسيح الناصري من الصليب وسفره إلى كشمير. تقول رئيسة لجنة إماء الله: كانت المرحومة تقول: بعد ذلك تركت الذهاب إلى الكنيسة بعد ذلك، وبدأت حضور المسجد، وأخيرا دخلت الأحمدية في 1936. وفي كتاب قرأت اسم عليا وأعجبت به، وسميت نفسي بهذا الاسم بعد دخول الأحمدية. تقول الراوية: كانت الأخت عليا تتحرى العلم وتقوم بأعمال طوعية دائما، مثل تنظيف المسجد وطبخ الطعام بيدها، بالإضافة إلى أعمال الجماعة الأخرى. ورأيتها ملتزمة بالصلاة دائما، وتعود المرضى، وتدفع التبرعات بانتظام، وتحث عضوات لجنة إماء الله على البر والحسنة والأخلاق الفاضلة دائما. كان انتباه المرحومة منصبا دائما على خلق الوحدة والأخوة بين عضوات لجنة إماء الله. وفي الفترة الأخيرة من عمرها كتبت عدة رسائل مخاطبة لجنة إماء الله. تتابع رئيسة لجنة إماء الله وتقول: لقد سمعت المرحومة تردد كثيرا آية: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. لقد أنشأت المرحومة قبل غيرها صندوق التبرعات للمساجد، كذلك أنشأت صندوق الجوائز للطلاب المسلمين. وقد عقد أول اجتماع للجنة إماء الله في فترة رئاستها، كما بدأت يوم التبليغ على المستوى الوطني، وكانت في هذا اليوم ترسل إلى المكتبات في البلاد آلاف نسخ القرآن الكريم والنشرات التبليغية المحتوية على التعريف بالجماعة.
كذلك بدأت إصدار مجلة باسم لجنة إماء الله، وأطلقت عليها السيدة مريم صديقة رئيسة لجنة إماء الله العالمية آنذاك اسم عائشة. لقد نشرت خطة عمل لجنة إماء الله أيضا باسم سبيل الإيمان وواجباتنا، كما تسابقت عضوات لجنة إماء الله أمريكا في تقديم التضحيات لبناء المسجد في الدنمارك استجابة لحثها، وكذلك هيئت تبرعات لتزيين مراكز الجماعة في بالتيمور وبيتسبرغ وغيرها أيضا. كانت الأخت عالية تخبرنا أنه لما كانت 98 من عضوات اللجنة انضممن إلى الجماعة مبايعات حديثا، لذا كنا ننصحهن في البداية أن يصلين ويصمن فقط، وكذلك بدلا من نصحهن بأن يتحجبن فورا كنا ننصحهن بأن يلبسن لباسا محتشما يدل على حيائهن، وفي الخطوة التالية سنطلب منهن أن يتحجبن، على عكس ما يلاحظ في هذا العصر الراهن أن بعض اللاتي كن يتحجبن قد خلعن الحجاب. أما الأخت عالية فبذلت جهودا لتربية اللجنة تدريجيا خطوة بعد خطوة ومن محطة إلى محطة. لقد بذلت الأخت عالية جهودا حثيثة لتعليم عضوات اللجنة قراءة القرآن الكريم من المصحف، حيث نظمت برامج لتعليم القرآن الكريم يوميا، وكذلك اللاتي قرأن القرآن لفتت أنظارهن إلى أن يتعلمن شيئا من التفسير كل يوم. فبمجهود المرحومة عالية أعد المنهاج لتعليم ناصرات الأحمدية، وهي منظمة فرعية للبنات الأحمدية تحت سن 15، فنشأت لديهن رغبة في تلقي علوم الدين. لقد أدت دورا بارزا في خلق روح التضحية في عضوات اللجنة، وكذلك كانت تقوم بحسابات التبرعات بدقة وخبرة. مرة سئلت عن المشاكل التي واجهتها بعد الانضمام إلى الجماعة فقالت: لقد واجهت ابتلاءات كثيرة بعد الانضمام إلى الجماعة، لكنني دوما فضلت الاستقامة والثبات على التهاون والضعف، وكنت راضية برضا الله تعالى. وهذا هو الدرس الذي ظللت أعلمه عضوات اللجنة منذ أكثر من 50 سنة ماضية. كانت شخصيتها منارة استقامة نهتدي بها نحن جميعا. كانت واثقة تمام الثقة بأن الإسلام سيغلبن العالم كله، وكانت تقول: عندما سيأتي فتح الإسلام فسوف يحكم العالم شعار الجماعة، الحب للجميع ولا كراهية لأحد فقط. وكذلك كانت توقن بنظام الخلافة يقينا كاملا، وكانت تصفه بأنه هو وحده مفتاح لانتصار الإسلام، وكانت تقول إن نظام الخلافة سيدوم وبه حصرا سيتحقق الفتح إن شاء الله. كانت المرحومة تسعى لإيصال هذه الرسالة وتفهيمها عبر مئات المكالمات الهاتفية والرسائل. الرسالة التي قدمتها لعضوات اللجنة في 23 من مارس 2008 هي: قد اجتمع المؤمنون بالمسيح الموعود عليه السلام في العالم كله هذا العام في أول يناير 2008 في مسجدهم ومراكز الجماعة، وشكرا لله أقاموا صلاة التهجد جماعة، ولم لا؟ فهذه هي السنة التي مضت عليها 100 سنة على ظهور خلافة الحبيبة بعد وفاة حبيبنا المسيح الموعود. يا إلهي، أزل جميع العوائق والعراقيل الحائلة من طريق الأحمدية، وأرنا الفتح الذي وعدتنا. لقد أسس حبيبنا المسيح الموعود عليه السلام هذه الجماعة، ووحدنا وشكل جسدا واحدا، ولذلك نشعر نحن الأحمديون ألم بعضنا البعض، وفي الابتلاءات نتكاتف ونتعاضد وندعو لبعضنا البعض، ويفرح بعضنا لفرحة غيره ويحزن لحزنه، فنحن بفضل الله تعالى موحدون. ثم كتبت في رسالتها إلى المبايعات الجدد وجميع عضوات اللجنة هناك: من فضل الله المميز علي أن أسعدني برؤية ازدهار الجماعة في حياتي، ومن فضل الله علينا أنه قد اختار جماعتنا لنشر الإسلام وخدمته. نستطيع أن نسمع صوت الخليفة كل أسبوع، وبالعمل بتوجيهاته بوسعنا إحراز التقدم في الدين والدنيا. وكتبت في النهاية: إن دعائي هو: يا مولاي ارفع جميع العقبات الحائلة دون فتح الإسلام،
اجعلنا نعكس بأعمالنا دينك بوجه صحيح، وهب لنا أنصار الدين بلا حساب. وهكذا أدت دورا هاما في توحيد المبايعات الأفريقيات الأمريكيات في أمريكا في الأوضاع السائدة هناك. كتب ابنها عمر شهيد المحترم وهو رئيس الجماعة في بيترسبورغ في رسالة إليه: كان والدي من المدافعين عن الإسلام من خلال الأحمدية والخلافة. كانت والدتي تراسلك بانتظام، وكانت تنصحني أنا أيضا أن أراسلك. أدعو الله أن يجعلني أنا وأولادي نقتفي آثار المرحومة. العواطف الكثيرة التي أبداها أبناء الجماعة لوالدتي لم أكن أقدر من قبل أن هذا العدد الكبير من أفراد الجماعة يحبونها ويحترمونها على نطاق واسع. تقول أحمدية أمريكية أخرى هي الأخت عالية عزيز لورد: لقد عاشت عالية شهيد المحترمة بعد اعتناق الإسلام حياة أحمدية مثالية. عندما كانت المرحومة سكرتيرة التعليم لم تكن أي واحدة منا ترضى بأن تفشل في الاختبار الذي أعدته المرحومة، لذا كنا نستعد للاختبار معا. كانت تكبرني كثيرا، ومع ذلك كانت تربطني بها علاقة صداقة. لقد لاحظت فيها خصلة مميزة، أنها كلما سئلت سؤالا علميا أجابت في ضوء تعاليم الإسلام بدلا من إبداء رأيها الشخصي أو بناء على التخمين والتقدير. كانت علاقتها بالله قوية، وبسبب ذلك كان الناس ينجذبون إليها. ثم تقول الأخت جميلة حامد منير المحترمة وهي الأخرى أحمدية أمريكية: كانت تحبني كثيرا، وعند وفاة والدتي أرسلت إلي رسالة العزاء، وهي ساعدتني كثيرا على فهم فلسفة الموت. كانت ملائكية الصفات، كلما احتجت إلى مساعدتها أو توجيهها كفتني مكالمة هاتفية واحدة. كانت دوما تنصحني أنه ينبغي أن تكون الغاية من الحياة هي خدمة الجماعة وحب الخليفة، فهما حبل الله في العصر الراهن. كنت دوما أنظر إلى يقينها الكامل وحبها العميق بنظرات الغبطة. مرة سألتها: هل تخافين الموت؟ فقالت: ما دمت سأذهب إلى حبيبي فما معنى الخوف؟ كان لها إدراك للإسلام ورسالة المسيح الموعود عليه السلام، فبلغته الناس طوال حياتها. ثم تقول أحمدية أمريكية أخرى هي السيدة رشيدة أحمد المحترمة: كانت المرحومة تعمل شخصيا بتعاليم الإسلام بصرامة وتنصح الآخرين بلطف، وكان يترشح حب الله من كل عمل وتصرف لها. تصادف لي السكن في بيتها أكثر من مرة، فكنا نصلي معا ونقرأ القرآن الكريم، وبعد ذلك كانت تريني بمنتهى الحب والاحترام الرسائل الآتية من خلفاء المسيح الموعود عليه السلام. نستطيع أن نقدر حبها للخلافة من القصائد التي ألفتها وخطاباتها. كانت صبورة، فكنت كل شهر أتصل بها لأطمئن عليها نظرا إلى صحتها المتدهورة، فلم تشك قط، بل كانت دوما تذكر منن الله وتشكره. تقول أحمدية أمريكية أخرى وهي الأخت عزيزة زوجة الحاج رشيد المحترم: كانت الأخت عالية شهيد المحترمة صورة متجسدة للحب للجميع ولا كراهية لأحد. كانت صديقة والدتي رغم سكنها في مدينة أخرى، فهي لم تقطع العلاقة بعد وفاة والدتي، وكنت أحس كأن السيدة عالية تعرف متى أتهاون فترسل إلي رسالة تنشطني إيمانيا.
تقول عضوة أخرى في اللجنة هي السيدة خلعت المحترمة: حين أتيت إلى أمريكا في 1949 تعرفت إلى السيدة عالية المحترمة، كان عمري 8 سنوات. حين قابلتها أول مرة فكانت تملك شخصية لطيفة جدا ودميثة الأخلاق وذات تأثير طيب. كانت لها علاقة قديمة وقوية بالخلافة. كانت عادة تذكر مراسلاتها مع سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه. خدماتها للجنة إماء الله بأمريكا غير قابلة للنسيان. كانت شخصية روحانية عجيبة، فكانت تحضر الجلسة رغم بلوغها 100 سنة من العمر، وفي ذلك أسوة لنا نحن الجميع. رفع الله درجاتها وخلق في نسلها أيضا الروح والحماس الذي كان فيها لخدمة الدين، كما ذكر ذلك ابنها أيضا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.